هي مواطن، خلينا نشوف. يعطيك العافية، ممكن أتعرف على حضرتك؟ أهلا وسهلا، أنا منتوف كحيان الخالص، تفضلوا. سيد منتوف، بدنا نسألك سؤال، وإذا عرفت تجاوب على هالسؤال بدنا نربحك مكافأة مالية. جاهز؟ إيه جاهز، خذ راحتك. طيب شو رأيك باللي قاله مايك فغالي امبارح؟ مايك فغالي؟ هلا أخوي، الحقيقة الأمانة، ما بس المايك فغالي، حتى الكهرباء غالية، الخبز غالي، كل شيء غالي. فأنا بحب أوجه رسالة لأهل السلطات، يعني بس لو هيك يرخصوا لنا شوي الأسعار، لأنه الوضع صعب مثل ما بتعرفي. إيه. طيب ممكن نعرف شو بدك تعمل بال2020؟ الحقيقة، ال2000 بدي أوفي فيها ديوني، وال20 نشتري لنا شغلة فيها طيبة للأولاد. لا، يمكن في غلط، عفوا. عفوا؟ طب وال2020؟ يا خيتو، يا خيو، ال2020 علمنا 2020 وعطونا فيها.